Salli sunnatal liqada'il hajati raka'atain. Allahu Akbar. Bismillah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillah. Bismillah. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kita milai mujahadah lan rumiyin badhe ngaturaken pengumuman ingkang alhamdulillah infak ingkang mlebet wonten dalu punika pikantuk kirang langkung 8.300.000 rupiah. Mugi-mugi dados amal sae kita sedaya. Matur suwun. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratil Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Syai'ulillah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani qaddazallahu sirrahul 'aliyyi syai'ulillah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadrati sultanil awliya Syekh Abdul Rahim radhiyallahu anhu syai'ulillah lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة ولي الله شيخ عبد الجليل رضي الله عنه شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة ولي الله شيخ عبد الكريم رضي الله عنه شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا عذر ذي ولي لا شيخ عبد الرشيد رضي الله عنه شيء لله له الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إلى حضرة أرواح جميع الأنبياء والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين والمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وخصوصا إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومربينا وأساتذتنا وأقاربنا ومعارفنا وأصدقائنا وإلى روح صاحب هذه الأمراض ومن عجزه ومن عجزني وإلى أرواح أهل الجنة من المستغفرين ومن معهم في أي مكان كانوا وأهل القرية هذه ومن فتحها وأوليائها وخصوصا إلى أرواح أعواننا وأعدائنا من جميع الناس والجن خصوصا. Monggo dipun sepataken yang badhe dipun kintun. Ila hadratil ruh. من المؤمنين الأحياء منهم والأموات وملائكتهم اللهم اغفر لهم وارحمهم شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. أستغفر الله العظيم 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 أستغفر الله
العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله استغفر الله العظيم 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 استغفر الله استغفر الله العظيم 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 استغفر الله أستغفر الله العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله ولا التي أدركني السلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدك ولا التي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله
خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني السلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله
خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي قولة الذي أدركني لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين
الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا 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 بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة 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 إلا بالله العلي العظيم قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا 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 قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا إلا بالله العلي العظيم ولا إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة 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 إلا بالله العلي العظيم ولا إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة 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 إلا بالله العلي العظيم ولا إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة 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 إلا بالله العلي العظيم قوة إلا بالله العلي العظيم إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله قوة إلا بالله العلي العظيم قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض الذي يسمع عنده إلى بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يسمع عنده إلى بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم أعوذ سنة ولا نوم له في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم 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 وهو العلي العظيم ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعود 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 حفظهما وهو العلي العظيم ولا
ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم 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 ولا يعود حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. لا اله الا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله لا إله
illallah, la ilaha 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 illallah. Monggo dipun aremaken paninggalipun antukipun maos kanthi dipun lebetaken wonten manahipun kiamat-kiamat. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Dipun beka peninggalipun Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina wa maulana Muhammadin salatan tamla'u khuzainallahi nura wa takunu lana wa lil mu'minina farajan wa farahan wa surura wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu alaika ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Mahbubullah anta sahibul ijazah ijazata Muhammad Muhammadun ijazatullah anta sahibul karamah karamata Muhammad Muhammadun karamatullah anta sahibul syafa'ah syafa'ata Muhammad Muhammadun syafa'atullah ya Syekhu Abdul Qadir Al-Jilani akisni. Monggo dipun sebataken hajat-hajatipun nganti dipun rinci-rinci. Ya Allah. Tuhan paling panjang semua. Ya Allah. Syari'an bi'izatillah Allahumma qabulan min hajati pun sebataken hajat-hajatipun ingkang sampun dipun sebat kanthi dipun jama. Ya Allah. Sedaya syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa qabulan bi barakati Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israila wa qabulan bi karamati Sayyidi Syekh Muhyiddin Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahul ayis wa qabulan bi ma'unati Syekhina wa murabbina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alni mahbuban fi qulubi jami'in nas wa basyirni bil ghina wa ballighni ila mi'ati wa isruna sanah wallahu khairul hafidhu wa huwa arhamur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Walhamdulillahi rabbil alamin. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallahul hakamul adlul matin. Rabbana wa rabba abainal awalin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu
من الظالمين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت أبدا، بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير، وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا الله شكرا لنعمته، لا إله إلا الله إقرارا بربوبيته، Subhanallah tanzihan li azamati, as'aluka Allahumma bihaqqi ismikal maktub ala janahi Jibril alaika ya Rabb, wa bihaqqi ismikal maktub ala Mikaila alaika ya Rabb, wa bihaqqi ismikal maktub ala jabhati Israfil alaika ya Rabb, wa bihaqqi ismikal maktub ala kafi Israil alaika ya Rabb, wa bihaqqi ismikal ladzi sammaita bihi munkar wa nakirun alaika ya Rabb, wa bihaqqi ismika wa asrar ibadika alaika ya Rabb, وبحق اسمك الذي تم بالإسلام عليك يا رب، وبحق اسمك الذي تلقاه آدم لما هبط من الجنة فنادك فلبيت دعاءه عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به الشيط عليك يا رب، وبحق اسمك الذي قويت به حملة العرش عليك يا رب، وبحق أسمائك المكتوبة في التوراة والإنجيل والزبور والفرقان عليك يا رب، وبحق أسمائك إلى منتهى رحمتك على عبادك عليك يا رب، وبحق تمام كلامك عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به إبراهيم فجعلت النار عليه بردا وسلاما عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به إسماعيل فنجيته من الذبح عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به إسحاق فقضيت حاجته عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به هود عليك يا رب، وبحق اسمك الذي دعاك به يعقوب فرددت بصره وولده يوسف عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به داود فجعلته خليفة في الأرض وعلقت له الحديد في يده عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به سليمان فأعطيته ملك الأرض عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به أيوب فنجيته من الغم الذي كان فيه عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به عيسى بن مريم فأحييت له الموت عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به موسى لما خاطبك على الطور عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به عاسية امرأة فرعون فرزقتها الجنة عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به بنو إسرائيل لما جاوز البحر عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به الخاضر لما مشى على الماء عليك يا رب، وبحق اسمك الذي نادك به محمد صلى الله عليه وسلم يوم الغور فنجيته عليك يا رب، إنك أنت الكريم الكبير، وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.